الله وبركاته. بغيت خوتي المغاربة كلشي partager هذا ال live. غادي نتكلم يعني باختصار في الاحداث الواقعة واللي ما كيعرفوش الناس على Génération Z والتوجه ديال Génération Z. كما لا يخفى عليكم، الناس الادامين اللي كيسيروا هذه المجموعة هذه ما كيبغيوش يبانوا للعلن، هما مجرد يعني faux compte ات، كيف نقولوا حنايا كنتعاملوا مع المجهول اللي كيبروا هذاك الامر هذا، ذلك التبرير ديالهم. ولكن حنا من حقنا المغاربة اننا نطرحوا تساؤلات، والتساؤلات خصوصا بعد ما دخلتها كثير من الريبه. في البداية تصادفوا بعض الناس، من بينهم الدكتور رشيد العشعاشي، وتكلم على يعني كيفاش خصو يتصلح التعليم وكذا. وكما لا يخفى عليكم، اللي كيفهم يقرا ما بين السطور كيعرف يعني التوجه والايديولوجيه ديال هاد الناس هادو من خلال ذاك البودكاست او غيره. وحتى لما كيتكلموا على استضافة بعض الشخصيات البارزه، يعني الشخصيات التي ينبغي ان تبرز او يتم استضافها يعني معروفه، عندها تيار واحد، عندها توجه واحد. زائد انهم حتى من داروا التصويت على بعض الاشخاص اللي غادي يستضيفوهم كان عندهم توجه واحد، من بينهم فلوستيك. وفلوستيك كما يحكى انه كان admin في ال groupe.